سقطتي في الباك حاير وكتقول واش نعاود العام ندير باك حر ولا نمشي للتكوين. كتسمع اراء كتخليك اكثر تشتت. خليك معايا غادي نوضح لك الامور. السلام عليكم، انا coach منير. اولا السقوط ماشي فشل، بل فرصة انك تراجع فيها وتحسم القرارات الصحيحة. الا كنتي باغي دوز الباك بنقطة مزيانه وتدخل شي تخصص معين وما عندك مشكل انك تصبر واحد العام اخر، فاعاده السنة ممكن تكون خيار مناسب، بشرط تغير الطريقة ديال القراية والمراجعه وتستافد من الاخطاء ديال العام اللي داز. الا كنتي باغي المرونة وتخدم على راسك وتقرا بوحدك، فالباك الحر خيار زوين، ولكن خاصك تكون منضبط وعندك خطه واضحة لانك غادي تواجه راسك. ولا كنتي ماشي باغي تضيع الوقت وباغي ديبلوم يدخلك للخدمة مباشرة، فالتكوين المهني حل عملي وزوين في تخصصات مطلوبه في السوق وتقدر تكمل به قرايتك مستقبلا. اذا الحل هو تعرف راسك مزيان، تشوف شنو كيناسبك مع طموحاتك ومع الشخصية ديالك، وتاخذ قرار سليم وواعي ماشي عشوائي.